السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأعزاء، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم بما أننا في فصل الشتاء جبت لكم واحد الوصفة بديل ديال الانتيبيوتيك اللي مجربها شخصيا ومجربها على وليداتي على نفسي بذاتي. الحمد لله كانت تعافوا بإذن الله تعالى. أنا غادي نشاركها معكم إن شاء الله، ونتمنى أنكم تنتوما تستافدوا وتفيدوا ناس أخرين معكم. كناخدو العسل الحرة طبيعيه اللي يعني عسل ديال النحله، ماشي ما تكون لا مخلطه لا والو. وكناخدو بصله حمراء صغيره كنحكوها ونعصروها في شي زيف ولا شي، المهم شي صفايه باش يبقى غير الماء ديال البصله. وكذلك كناخدو حامضه حتى هي، كناخدو العصير ديالها كامل تقريبا معلقه كبيره ونص تاع العصير وجوج معالق كبار ديال البصله، الماء ديال البصل. كنخلطوهم مع داك العسل الحرة. تقريبا العسل عندي هنا واحد الكاس صغير، كاس ديال اتاي صغير. يمكن لكم تدوبلوا المقادير، يمكن لكم ديروا النصف، المهم على حسب القدره ديالكم. وكندير ربع ملعقه سكينجبير مطحون، يعني من واحد السيد كيطحنو، يعني موثوق، يعني ماشي داك نتاع الشركه ولا. وعندي هنا القرفه حتى هي مطحونه، ربع ملعقه نتاع القرفه وربع ملعقه سكينجبير. كنحركوا هاد العناصر مع بعضياتهم حتى يمتزجوا. وبالنسبه لهاد الوصفه انا بديت كنديرها لوليداتي على سن 3 سنوات. ملي كانت عندهم 3 سنين ما كنشريش ليهم لونتيبيوتيك وداك السيروات نتاع الكحه وداك الشيء كامل. عييت منه صراحه، مع انا ولدي كان مرض لي وهو يلاه صغير بهاد الامور، وعييت بالطبيب، عييت بالاختصاصي بالدواء وما كنفعنيش، ما كينفعش، يعني غير كيسالي الدواء كيرجع ليه داك الشيء. واحد السيده الله يرحم ليها الوالدين هي اللي قالت لي هاد الوصفه، مرا كبيره، ودرتها الحمد لله وتبعت كما قالت لي الطريقه اللي قالت لي، والحمد لله كيبراو وليداتي. الطريقه اللي غادي تتبعوها معايا ان شاء الله، وغادي تلقاو عليها ان شاء الله ارتياح نتوما ووليداتكم في هذا الفصل ديال الشتاء. وعلاش لا حتى في الصيف، راه بزاف الناس اللي كيمرضوا في الصيف بالكحه الرواح، يعني كيكون اصعب من مرض الشتاء. كما كتشوفوا كتخلطوه مزيان، وكتاخدوا 3 فصوص من الثوم. دوك الفصوص ديال الثوم غير كنقسموهم على جوج، ما كنحكوهمش باش ما يمررش لينا الخليط، وحتى وليداتنا يعني ما غاديش يقدروا ياكلوا الثومه. يعني الثومه كنقطعوها على جوج، كنديروها غير كتطلق الفوائد ديالها، راه ماشي كياكلوها غير كتطلق. واخا انا ديك الكميه اللي كنت دايره من قبل في التالي سالات اليوم ما كانش عندي العسل الحره في هاد القريعه النيتله اللي جبتها، وبقى غير الثوم لتحت. والله الا كنت كنعطيهم الثوم مساكين كياكلوها في الليل، وديك الثومه ولات حلوه ولات مزينتها، كياكلوها في الليل هكا من كانوا مرض. هاد الفتره الاخيره مرضوا ليا بجوج بالتهاب الحلق، وعطيتهم غير داك الثومه اللي كان باقي، والحمد لله لقاو عليه نتيجه. ومن جاب الزوج ديالي هاد العسل قلت دابا نغتنم الفرصه قبل ما ناكلو، لحقاش انا عزيز عليا العسل مع المسمن، وليداتي حتى هما يموتوا عليه، مضروبين على المسمن والعسل. لذلك قلت لهم نغتنم الفرصه ونصايب به هاد الدواء اللي زعما سحري صراحه، حسن ما نكملوه ما لقيتش باش ندير. وبالنسبه للعسل ماشي ضروري يكون داك الغالي ديال الدغموس ولا ديال سميتو هذاك السدر، ولا لا نتاع الليمون كافي. بالنسبه اللي ما عندهمش امكانيات باش يشريو داك الغالي، ياخذوا غير تاع الليمون، راه كيدير 60 درهم 70 درهم، ياخذوا نص كيلو ولا ربع كيلو ويديروا به الدواء ديالهم. ويعني يكون ديال النحله، يعني ما يكونش عسل ديال الحانوت. كما كتشوفوا هنايا صايبتها وخلطت ديك المقادير كما كتشوفوا، درتها في قريعه الزاج. تحتفظوا بها في الثلاجه، يعني ماشي في المجمد، كتقعد مده سنه او اكثر ما كيصرى ليها حتى حاجه. كتعطيو لوليداتكم معلقه صغيره قبل ما ينعسوا، ما يشربوش موراها الماء مده 3 ايام. كتعطيهم معلقه صغيره مده 3 ايام فقط، لا اقل ولا اكثر، وكيبراو بإذن الله تعالى. نتمنى أن الفيديو يروقكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.